أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. ويل للمطففين. لاحظوا أيها الأحبة، البعض يقع في خطأ، هو نفخ الخدين عند النطق بحرف الفاء، فيقول للمطف هكذا، فيعتمد على خديه في إنتاج حرف الفاء، والأصل أن الفاء يخرج من بطن الشفة السفلى مع أطراف الثنايا العليا، فبالتقاء هذين الجزئين ينتج صوت حرف الفاء، فلا بد من الاعتماد على هذين الجزئين في إنتاج الحرف، ولا نشرك الخدين في إنتاج صوت هذا الحرف، فلا نقول أف هكذا، وإنما نعتمد على هذين الجزئين، أطراف الثنايا العليا مع بطن الشفة السفلى، فنقول أف من دون نفخ للخدين. نعيدها مرة ثانية. ويل للمطففين. ويل للمطففين. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. وإذا كالوهم أو وزنوهم. لاحظوا هنا هذا الإدغام لا بد من بيانه حتى لا نقول أو، فتصبح معنى الواو الأولى واوا لينية، فنتنبه لهذا. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن، ولا نقول ألا يظن، ألا يظو يا ظا. لاحظوا التمييز وتخليص هذين الحرفين من بعضهما، يا ظا، فنقرأ ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. ليوم عظيم. ليوم عظيم. يوم يقوم الناس لرب العالمين. يوم يقوم الناس لرب العالمين. لاحظوا هذا المد، سمعت بعض الإخوة يقرأه مشركا صوت المد بغنة، وهذا ليس بصحيح، فلا بد من تصفية صوت المد، فلا نعتمد على الخيشوم في إنتاج صوت حروف المد، فلا نقول مثلا العالمين فيخرج صوت من الخيشوم مصاحبا لحرف المد، هذا ليس بصحيح، وإنما نقول لرب العالمين. ولو وضعت أنفك وأغلقت أنفك بيدك فإن خرجت هناك غنة فستشعر بها، لذلك جاهد أن تخرج صوت حرف المد بالاعتماد على اهتزاز الأوتار الصوتية مع الحركة المصاحبة لحرف المد. فنعيدها مرة ثانية. لرب العالمين. لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار. لاحظ، ولا نقول الفو الفو الفو،
لا ننفخ الخدين في نطق الفاء، تنبهوا إلى هذا. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. وما أدراك ما سجين. لاحظوا أيها الأحبة، لا نقول سجين، فالبعض اعتاد إذا ما نطق بحرف الجيم فيقول الشيطان الرجيم، الرجي جي جي. فهو مثلا في الجيم المكسورة الأصل أن تخفض فكك السفلية وأن ترفع وسط لسانك، هذه الحركة المصاحبة، إذ الحروف إن تكن محركة يشركها مخرج أصل الحركة، هكذا يكون الأصل في حرف الجيم المكسور. أما أن نضم الشفتين مع الجيم المكسورة فأصبح الكسر هنا مشوبا بضم، وهذا من الأخطاء الشائعة، لذا احذروا أيها الأحبة من هذا الخطأ. فنقول جي جي، انظروا إلى خفض الفك، جي جي، ولا نقول جي جي جي. لاحظوا كيف يتغير صوت الحرف. وما أدراك ما سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. كتاب مرقوم. ملاحظتان أيها الأحبة، الأولى لا نقول كتاب مرقوم بو، وإنما نعطي الضمة حقها من الإتمام، فنقول كتاب ما كتاب. هذا الأول. الملاحظة الثانية نتنبه إلى ترقيق الميم، إذ إنها مستفلة هنا، فلا بد من ترقيقها، فنقول والميم دوما مستفلة، فلا بد أن تخرج مرققة دائما. لذلك أيها الأحبة لا يصح أن نعطيها شيئا من التفخيم نتيجة مجاورتها للراء التي محلها التفخيم هنا، فلا نقول كتاب مرقوم مر، وإنما مر را مرقو مر. لاحظوا الانتقال من هذا الحرف المرقق إلى المجاور له المفخم. نعيدها مرة ثانية. كتاب مرقوم. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون بيوم الدين. الذين يكذبون بيوم الدين. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. تنبهوا أيها الأحبة إلى الضم والإرجاع في كلمة كل، فلا بد من ضم الشفتين عند الكاف، ثم الإرجاع إلى وضع السكون عند اللام الأولى من اللام المشددة هنا المضمومة، ثم نضم عند اللام الثانية. فأول ما ننطق بالكاف، لاحظوا الآلية التي تصاحب النطق بهذه الكلمة، كل. لاحظوا ضم الشفتين عند الكاف المضمومة، ثم نرجع إلى وضع السكون عند اللام الساكنة، ثم نعود ثانية إلى الضم. كل. تدربوا عليها معي مرة. كل. بهذه الطريقة تستطيع أن تمرن أعضاء النطق عندك على كيفية إتمام الحركات.
وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار، لاحظوا إلى صوت التفخيم هنا، كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. وما أدراك ما عليون. هذا أحد مواضع النبر أيها الأحبة، ولكننا لا نقطع صوت الياء المشددة، فالبعض يقول عليون عليون بهذه الطريقة يقرأ، هذا ليس بصحيح، فالنبر لا يعني قطع الصوت على هذا الحرف الذي هو حرف الرخون، فنقول بهذه الكيفية ما علي، واضح استمرار صوت الياء، ولا نقول عليون فنجعله شديدا، ما علي علي، واضح الاستمرار، ما عليون. ما عليون. كتاب كتاب، لاحظوا الفرق بين الصوتين، كتاب مرقوم. كتاب مرقوم. يشهده المقربون. يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك
لاحظوا لا نقول يوم يا فننطقها مرققة يا ثم ننتقل إلى الغنة المفخمة. على الأرائك ينظرون. على الأرائك ينظرون. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وما أرسلوا عليهم حافظين. وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. على الأرائك ينظرون. على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. هل